لا بصراحه اجمد اختراع انا شفته، اختراع هايل هايل. بصوا كده زي ما انتم شايفين، اي حد بيقلع هدومه بيحطه في الجهاز ده او الاختراع ده. طبعا هو شغال ببصمه الايد. اي حد بيكون بيغير عايز الهدوم المتوسخه دي عشان تتغسل، بصوا زي ما انتم شايفين كده، يتحط في الفتحه الصغننه دي، بتتشفط كانها كده ايه مكنسه بالكهرباء، تشفط الهدوم وبتنزل فين بقى؟ في باسكت الهدوم. الباسكت اللي انت حطاه هي الفتحه دي اخرها بتحطي باسكت. اختراع هايل. بس طبعا عايز بيوت كبيره، عشان البيوت دي بتبقى محتاجه بيبقى في اوضه للغسيل، يعني هي اوضه معروفه للغسيل، فيها الغسالات بقى وفيها المساحيق بتاعه الغسيل. الاجانب عشان بيوتهم واسعه ما شاء الله، فهم بيبقى فيه ليهم اوضه مخصصه للغسيل يعني. لا بصراحه بس هو اختراع هايل جدا. حلو لو انت هتعملي مكان مخصص للملابس، تحطي فيه الغساله، تحطي فيه المساحيق. يبقى هي في ناس بيبقى ما شاء الله عندها البيوت واسعه، فهي بتحب تحط تعمل اوضه بس للغسيل. زي مثلا الحمام، يعني ساعات ناس بتبقى الحمام عندها كبير، فبيبقى حاطه جوه الغساله وحاطه كل حاجه تخص الغسيل جوه الحمام. فالحلو الاختراع ده عجبني قوي، هايل هايل بصراحه. انا اكتر حاجه بتزعجني وبتخنقني وتخلي مودي وحش جدا منظر الهدوم، بالذات لما الاولاد بيجوا من المدرسه او بيجوا من اي مشوار او تمرين بتاعهم، بيقلعوا كل هدومهم في كل حته، يعني كل حته. انت ممكن تشيلي الغطا بتاع السرير تلاقي تحت شرابات، ومش يا ريت الشرابين مع بعض، يعني كل فرده لوحدها. يعني دايما عراكي انا وهما بسبب الغسيل، ان ما ترموش حاجتكم في كل حته. اللي هيلاقي حاجه متوسخه يفتح الغساله ويحطها، يا اما يحطها في باسكت الغسيل. لو ليكوا جواكت علقوها فدايما مشكله الامهات كده مع الولاد. يعني لو ربنا اراد واداني بيت كبير واسع، هعمل اوضه مخصصه للغسيل عشان الاختراع ده. اديله بقى اديله. اكتبوا لي تحت في الكومنتات، في حد زي ما بيحبش الغسيل وعلاقته وحشه معاه؟ يعني انا علاقتي مش مظبوطه مع الغسيل خالص، ما بحبهوش. فاكتبوا لنا تحت كده ايه رايكم في الاختراع الهايل ده، ومين زي ما بتحبش الغسيل. وبحبكم كتير قوي. انا شيماء غريب. لو انت اول مره بتشوفيني ما تنسيش تحطي كومنت زي العسل شبك ولايك عشان بيرفع معانا الفيديو. اشوفكم ان شاء الله فيديو تحفه كتير تعجبكم. مع السلامه.